الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أحبابنا الكرام، الإنسان فينا أكتر حاجة بتتأثر فيه النفس. أكتر حاجة بتتأثر داخل الإنسان النفس. كل حاجة في الإنسان بتكبر إلا النفس. من يوم ما اتولدت عمرها ما هتكبر، هي نفس النفس اللي معاك من زمان قوي. هي النفس اللي لما يحصل حاجة كويسة تفرح، ولما يحصل حاجة وحشة تحزن. وهي النفس اللي بتزعل لو خدوا من ايديك المصاصة، زي ما بتزعل النفس لما يشيلوك من مكانك او من وظيفتك او حد يجي مكانك. المهم يا حبيب النبي صلى الله عليه وسلم، واحد حب يعلم ابنه ويديله درس كده في امر النفس دي. فقال للولد: يا ابني. قال له: نعم يابا. قال له: يا ابني، انا اشتريت لك كيلو مسامير اهو، وعندنا جنينه حديقه كبيره كده، ويا ابني كل ما تعمل في حد اي حاجه وحشه وتحس ان انت فعلا زعلت حد دقه مسمار. قال له: ماشي يابا. المهم الولد مال السور مسامير لغايه ما جه في يوم قال له: يابا. قال له: نعم يا ابني. قال له: انا بطلت ازعل حد. قال له: يا ابني، طب اذا كنت بطلت تزعل الناس، كل يوم روح سور الجنينه واخلع مسمار. قال له: طيب ماشي يابا. المهم الواد دنه يخلع في المسامير، يخلع كل يوم، ما يعملش حاجه، ما يعملش. ابوه قال له: يا ابني، النفس بتاعتك كده انضبطت وبقت كويسه ومية مية. قال له: ماشي يابا. قال له: لكن في مشكله هنا. قال له: ايه هي؟ قال له: عايزك تبص على مكان المسمار، هتلاقي فيه ثقب. قال له: ماشي يابا. قال له: يا ابني، الثقب ده هو اللي بيعلم داخل النفس. يعني لو عملت في حد اي حاجه وحشه عمره ما هينساها لك. ازاي الكلام ده يا حبيب النبي عليه الصلاه والسلام؟ ايوه، هي النفس كده، ما بتنساش السيئه ابدا. ممكن تنسى الحلوه لكن السيئه ما تنساهاش. المعلم بيعلم المأمون اللي هو الخليفه بتاع المسلمين، وهو شاب صغير كده فبيضربه. فالمهم هو المأمون هو شاب كده، فبيقول للشيخ بتاعه المعلم: انت بتضربني ليه؟ فالمعلم ما يردش عليه. كل شويه ايام يروح المعلم ماسكه ضربه على ايديه، فالمأمون يزعل، فيقول له: انت بتضربني ليه؟ انا ايه الغلط اللي عملته؟ لغايه ما مسك المأمون الحكم. اول ما مسك الحكم بعد جاب الاستاذ ده بقى، قال له: تعالى يا استاذ. قال له: ايه في ايه؟ قال له: انا عايزك بقى تقول لي بقى، انت كنت بتضربني ليه؟ قال له: يا ابني، انا كنت بضربك عشان عارف ان انت هتبقى خليفة المسلمين، وكنت حاسس بكده لان انت كنت نابغة، فعشان انت ما بتنساش السيئة او ما بتنساش ظلم لك، فانا حبيت اعديك درس عشان ما تظلمش حد ابدا، لانك اللي هتظلمه عمره ما هينسى الظلم بتاعك انت له. عشان كده يا حبيب النبي صلى الله عليه وسلم ناخد بالنا ان النفس بالذات اي مسمار بيجي ناحيتها او ثقب بيبقى فيها خلاص تبقى دي علامه. فنحاول ان احنا ما نزعلش حد، ما نضايقش حد، وده درس لازم نتعلمه زي ما المعلم بتاع خليفه المسلمين المأمون علمه الدرس الطيب، الدرس المبارك ده. وصلى اللهم على سيد الخلق سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.